دكتور، برضو بنسمع انه لازم السيدة او اي الناس كلها دلوقتي عشان فيروس الكورونا ناخد فيتامين سي طبعا والزنك. ايه اهميتهم في الفترة ما قبل الحمل؟ كويس قوي. في عندنا في جسمنا نوعين من المناعه، مناعه خليه ومناعه اللي ماشيه في الدم، اللي هي المضادات اللي ماشيه في الدم. مناعه الخليه بتعتمد اعتماد كبير قوي على فيتامين سي وعلى الزنك. يعني ايه مناعه الخليه؟ او الميكروب الكورونا اول ما بيخش فين؟ مش بيخش على الدم، بيخش الجهاز على التنفسي. على الجهاز التنفسي، بيقابل الخليه. الخليه اول حاجه بتواجهه عندي كميه فيتامين سي كويس قوي، عندي زنك كويس قوي، بيخلي الخليه قويه. الخليه تقدر تستحمل دخول الميكروب، تقدر تقاومه. لكن لو الخليه دي ضعفت لاي سبب من الاسباب، سواء نقص العنصرين دول او سبب استخدامات خاطئه بقى، يعني ميه ساقعه، مش عارف اي حاجه من الحاجات اللي احنا بنستخدمها، او نقص مناعه لاي سبب من الاسباب، الخليه بتبقى هشه. الميكروب بيخش يتكاثر، يبتدي بقى يخش لي على يعني سكته. لكن اول دخل عندي الباب بتاعه هو الزنك وفيتامين سي. غير ان الفيتامين سي بيزود امتصاص الحديد، معنى كده ان انا ممكن اخش في انيميا بسبب نقص فيتامين سي. يعني انا مثلا حتى لو باكل الاكل او باخد الادويه اللي تزود لي مستوى الحديد. يعني انا مثلا اخدت حديد كويس قوي، واخدت مالتي فيتامين حديد كويس قوي، ورحت جيت اخدت مضادات حموضه كتير قوي. انا عايز حاجتين مهمين قوي عشان يمتص فيتامين الحديد، عايز بيت نشر، وعايز الحموضه بتاعت المعده، وعايز فيتامين سي. التلاته دول فاكتورز او عوامل تساعد على زياده امتصاص الحديد. تمام. لو انا خدتهم يبقى انا بزود قوي قوي قوي، يعني بضاعف. بدل ما خدت جرعه مثلا برشام هتفيدني 50%، لا، البرشامه دي هتفيدني 80 90%. بس اوكي ان انا ازيد قوي في الحاجه اللي باخدها، وحاجات سهله جدا، سواء فيتامينات باخدها من السوق او سواء موجوده في الاكل. يعني طبعا كل عنصر غذائي موجود لينا مقابل ليه في الاكل.